يا الله، السلام عليكم، حياكم الله، مساكم الله بالخير متابعينا حبايب قلب. شنو حبايب قلب؟ حبايب متابعينا حبايب القلب، مية هلا بيكم. طبعا كملت العجينة وقلت اصور لكم. شوفوا العجينة على حسب الاصول، هاي ما تطيح، اظن لك ساعة بالماي، فوق الساعة. هسه شني هذا مالاتنا اثنين، خلي اغسل واسوي الفيدرات ونشمر ورزق على الله. دجلة صاير مالها مالح. هنا وصل للشرش، كان ماي حد للدير شافي، هسه هنا بالشرش مالح الماي. وين دجلة وين ام البساتين؟ راح العراق. يلا هاي مال سمك ابيض، رجعوها عمي، خلي تكبر وان شاء الله تصيدون غيرها. عندنا هنا الله رزقنا ابو حيدة، خلنا بهاي الله رزقنا ابو حيدة، صلوات على محمد. زينة حلوة بيها فوق الربع، لا بأس والحمد لله، متواصلين ان شاء الله. سدي باع البطوط، وهذا سرب البط. تحياتنا للصيادين الطير. الصياد عندنا هنا ابو حسن رمى. وين الطيحة؟ ليش هسه شردوها؟ وين الطيحة لو تموت؟ هاي جرت ابو حسن، جرة خذ البوش ماله. هنا غير بالسماء، تريد تطقهن وين تطقهن؟ يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. صيد اليوم والله ابو علي شو هاي بيها 3 وشوية، صلوات على محمد. وهاي عندنا هنا محيدي والله انطلها، صلوات على محمد. عندك هناك ابو حسن ما صورنا صيدي، بعد احنا اخوان. هنا عندك العنابي. السمك الابيض هذا ما محسوب، هذا الدحدح، هذا هيك. صلى الله على محمد. الصيد تعيش والصيد غيرها ابو علي. كفو والله كفو والله بالقوة يلا طلعت، ما طلعوا يعني يمكن. ها اي بالله، الله يساعدك.